السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. قبل ما يبدا الفيديو بغيت نقول لكم ميرسي بزاف على 100 abonnés، وصلنا لها بفضل الله ثم بفضلكم، وثاني بفضل الكرواسون. كل الكرواسون حتى واحد فيكم يابوني عندي. على بالي بلي كاع راكم تحوسوا على الفيديو تاع الكرواسون كنت باغي نديرو اليوم، بصح راكم عارفين بلي البارح كانت ال résultat تاع الباك وراهي ترند، وتعرفوني بلي انا نبغي نركب الموجه. تسمى على بها غادي اليوم نهضروا على ال résultat تاع الباك 2025، بصح هاد الخطرة غادي نهضروا عليها positif. الكلمة jamais تخيلت روحي نقولها في حياتي. حبس كيما راك، روح اشترك دروك، parce que غادي من اليوم وروح على كل 1000 abonnés نوصلوها غادي نحط bon تاع جيزي ولا اوريدو كيما تبغوا نتوما في الفيديو اللي غادي نوصلوا لها فيه. تسمى روح اشترك و activer la cloche باش تكون تا واحد من الاولى اللي يتفرجوا الفيديو من نوصلوا لها. اي روح كمل تفرج. صالح احسن مرة نشوف الشعب كاع راه يهضر على الطفلة اللي جابت الاولى وطنيا في الجزائر في الباك من نهار اللي داروا ال mise à jour الاول تاع الباك. مازال ما فهمتش، اروح شو نفهمك. ركزتوا معايا، حنا نقولوا الباك صاي ها ولا باك ديروش على خطي، راني نرسم بال souris تاع الميكرو. نقولوا الباك حنا خرج في 2000، صاي هادي 2000 حتى 2025. صاي هادي الطفلة جابت معدل 19 70 اللي هو اعلى معدل في الجزائر من نهار اللي خرج الباك. تسمى من 2000 حتى 2025 هي جابت اعلى معدل اللي هو 19 70. الا ما فهمتش من الشرح البسيط خويا، بغيت نقول لك بلي انت ما تخممش، اسمح لي ما قري فهمني l'essentiel. انا ما مشي خلصوني غاية باش نفهمكم اكثر من هكا. روح كمل الفيديو أيوه. جابت 19 70، الله يبارك، شغل راهي مكلاسيه ال top 1 في الجزائر. انا بنت لي هاكر. نعم. تلميذة بثانوية صحراوي زغلامي. دبانه والله ما وقتي، غير خلي الطفلة تهضر à l'aise. شعبة تقني رياضي هندسة كهربائية. حبست، كنت باغي نهضر positif بصح خويا شي هاد القعده. ليتك ترفعين الصوت قليلا لتسمع العائلة. بغا يقولها ديري بالي بالدارجة، بصح هو من وزير تربية وراه live وكاع لازم يحولها عربية. عائلة التلميذة. هاك شلون كاتبين تحتها، كاتبين باللي باش تربح الباك وتطلع الجامعة لازم لك معدل 10 ولا تطلع. الله يحفظك frère، عاونتني بزاف، كنت حاسبة كيما الابتدائي نطلعوا ب5. حصلت على المرتبة الأولى وطنيا. اي ولدي راهم باينين بلي راهم فرحانين بيها، بصح بانت لي انا تستاهل، على بالك باينين بلي قرات بزاف. سيدي الوزير، ربي يبشرك ببشارة خير إن شاء الله مثل هذه البشارة. اسمع، الله يبارك، الطفلة متربية 10 خطرات، من هضرتها تبان. يا خوتي سمحوا لي، على بالي بلي والفت ندير لكم les memes ونضحككم، صح الله غالب، الشعب كاع راه يهضر sérieux، ما بغاوش كاع يغلطوا. تما صبر معايا وما تتقلقش، وبالك تخرج من الفيديو، بالك راني نشوف فيك، بالك تخرج من الفيديو. يعني هذه حصيلة مجهودات كبيرة. هاي خلينا من هذا، يهضر بزاف. مادام نعرفنا شكون جابت ال top 1، راني باغي نعرف شكون جابو ال deuxième وال troisième. أصحاب المراتب الثلاثة الأولى وطنيا. شريكي تحسب راي صور ب télécommande، تحسب راي صور ب calculatrice، تحسب راي صور ب démo qualité تاع ماينكرافت. الناجحين في شهادة البكالوريا لهذه الدورة حصلت ابنتنا من سوق هراس، من ولاية سوق هراس، من ثانوية صحراوي زغلاني بولاية سوق هراس، حصلت ابنتنا رونق زاني على معدل 19.70. ابنتنا رونق هذه من سوق هراس. المرتبة الثانية حصلت عليها أيضا ابنتنا من ولاية معسكر. المرتبة الثالثة وطنيا حصلت عليها ابنتنا من الجزائر وسط. من ال top 1 طفلة، ال top 2 طفلة، ال top 3 طفلة. اسمع، عيطونا لهذاك اللي فوت الباك العام اللي فات يعاود يفوته السنة. OK، مادامنا كملنا مع اللي جاب ال top 3 في الباك، اروح نضربوا طلع على les journalistes اللي خدمتهم يتوقتوا بالغاشي. عليكم، تلميذ شعبة لغات أجنبية، الحمد لله جبت الباك المرة deuxième، العام اللي فات ما جبتوش، وإن شاء الله اللي ما جابوش يعاودوا، normal، ما يفقدش الأمل اللي يجيبوا. الله يبارك، جاب الباك وراه يهضر غايب، بالك غير تشكلها وتقول لك شي حاجة anormal. فرحت والديك؟ ah oui، الحمد لله فرحتهم، يا شعور ما يوصفش طاطا الله. ايه، قالها طاطا. يا خو غير دروك قلت لك بالك تغلط في الهضره، سيد لقاها قده في العمر، تلفت لها يقول لها خالتي ولا عمتي، ايا قال لها طاطا. سير سير، غير فرحة تاع الباك. هاد راني شايفهم من قبل. يا درا بطاطا ربحت الباك؟ باين اخويا دوج تاع واحد ما ربحش الباك. وبطاطا شيل الشعبة تاعك؟ الشعبة تاعي فلاحة. وشحال ربحت الباك؟ سؤال صعب على ال sujet تاع الباك. bon خويا، انا ربحته ب10 قريب 19، ماشي حاجة، بالك غلطوني في الفاصلة برك. ما كوني جبت 19، هذا ما كان. وش هو السر تاعك باش ربحت الباك؟ سؤال جيد جدا. Bon، انا كنت abonné عند واحد اسمه سلفادور ديزاد. هذا السيد يعرف يشرح بزاف، نصحكم قاعد ديروا له abonner. وكنت ناكل زبيب وكنت نصلي الفجر و شريكي تكالما، راك رايح تحارب ولا راك رايح تشوف ال résultat تاع الباك؟ الورقة ما غاديش تهرب لك frère. شريكي ميسي، تعرفها ميسي مي ربح ال Coupe du monde وما داش كيما هكا. شو هذا؟ ما فهمتش علاك تضرب فيها. ديتها 11 42. اودي واد الفرحة تأمج عقلك حضرات. سيد من كثرة الفرحة راه يشوف ال journaliste حضارات. اي خوتي، remarquيت حاجة، مش عارف انتم تاني remarquيتوها ولا لا. اللي جابوا 11 و 12 و 13 فرحانين اكثر من اللي جابوا 19 في الباك. درك انا ما فهمتش علاش. خويا راك غلط، هادي résultat تاع الباك ماشي sixième. Résultat تاع sixième في l'école اللي حدانا. صحيت. الحمد لله بعد هذا الصبر وبعد هذا التعب وبعد حاجة وراكي رايحة، روحي كملي لنا هضرتك. وين تطلعوا وين؟ وليد اختي، وليد اختي. مالا ولد اختك الحاجة. نشكر جميع اساتذة تاوعي. يا ودي انا كون جيت في بلاصتك غادي نلقى كلمة ناجح حدا اسمي، غادي يخسر مع كاع الشيوخة. غادي نبدا نطاقي في اسمائهم من ال CEM حتى ال lycée. غادي اي شيخ خسر معايا في l'école غادي يلقى روحه يضر في النهار. I got beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, ram, raw, dog, beans. راح نشعلهم مسكره في العديان، لاخاطش كاين بزاف اللي ما يحبوناش. ما غاديش نهضر، غادي نخلي ايوب editor يدبر راسه. راح نشعلهم مسكره في العديان، لاخاطش كاين بزاف اللي ما يحبوناش. على بالي دروك كاع راكم تسقسوا: ايوب، مادامك راك تهضر على الباك، انت وين غادي تفوته؟ Bon خوتي، انا غادي مين نفوت الباك غادي نجيب اعلى معدل بصح في دارنا. Essentiel خوتي، وصلنا la fin تاع الفيديو. اللي ربحوا الباك بصحتهم، واللي خسروا الباك معليش، حتى العام الجاي وتعاوده، وخيرها في غيرها، وطلع البدر علينا. المهم انا بانت لي الباك شوية overrated، شغل عطينا اكثر من الحجم تاعه. ما اكذبش عليكم، انا هذا رايي، كل واحد عنده راي. وما تنساش دير abonner باش من نوصلوا 1000 abonnés. اقترحوا عليا كش حاجة نديرها في ال1000، مانيش عارف. صايك شغل الفكرة تاع الكرواسون درتها في ال100 abonnés، بالك نقسم عليكم 100 كرواسون، الميزانية ما تساعدك، فاهمني؟ L'essentiel خوتي، تهلاو لي في رواحكم، تلاقاو في فيديو جاي. هيا بطاطا، الليل طاح وانت مازال ما تكمل.